واش هاد الناس هادو داروا بينا ال buzz وتصالحوا ولا كيفاش؟ زعما هاد الفيلم هذا زعما يكون هذا غير buzz، هاد المشكل ديال ناديه وخديجة مع نويعيره البعراويه، زعما واش هادشي هذا غير buzz؟ واش زعما ضحكوا علينا، ضحكوا على الراي العام، ضحكوا على الشعب المغربي كامل، ضحكوا على المخزن؟ زعما واش هادشي بصح كان عندهم شي مشكل ولا ما كانش عندهم؟ هذا غير buzz كيبان ليا. اللايفات بداو كيطلعوا بواحد الشكل صاروخي، البعراويه حتى هي كيطلعوا لها اللايفات بواحد السرعة صاروخيه. خديجة اللي هي صاحبه ناديه حتى هي تيطلعوا لها اللايفات بواحد السرعة صاروخيه. زعما واش هادشي كلشي غير صدفة ولا؟ ما فهمت والو انا من هادشي كامل، والله ما فهمت شي حاجه. شوفوا، حنا مع الصلح، الصلح خير، ولكن فين السي الطيب؟ علاش تم الغياب ديالو في هذا الصلح هذا؟ علاش السي الطيب ما تصالحش؟ علاش كنقول لكم المعزه الخلايه؟ اقسم بالله العلي العظيم، المعزه الخلايه البعراويه، اقسم بالله العلي العظيم يا الدار اللي دخلت لا عمري ما هاد الشمل ديالها لا تجمع، والله عمر الشمل ديالها. وسبحان الله داكشي معطيلها، معطيلها داكشي معطيلها، سبحان الله العظيم. اي دار دخلت ليها والله عمر الشمل ديالها ما يتجمع كاع في مره. اي دار دخلت لها كتزلعها. هذا هو المشكل. دابا كنشوف انا الطيب اللي كان دخل في الصلح ما حاضرش، شنو السبب؟ اشنو السبب؟ زيداتو تعايب مع اخواتاتو ورجعاتو اللور، زاد تعايب مع اخواتاتو ورجع اللور، مشات البعراويه تصالحات وصافي، وبقى السي الطيب في المشكل. يلا هو بقى انت واختك ديروا ال buzz، انت واختك بقاو ديروا ال buzz، بقاو تضربوا في بعضياتكم واحد الايام، شي ايام وصافي، بلي ما تطلعوا الناس في راسهم عاوتاني. عاود ديروا ال buzz ديال الصلح وغيبقاو الناس متابعينكم اللي كانوا متابعين المشاكل. من تشوفوها بردات عاوتاني وليو نغزو البعراويه دير شي مشكل. راه واحد اللقطه راه هي اللي غنبازي لكم عليها في الصورة المصغره. واحد اللقطة ناديه، هذيك خديجة بغات تهضر مع ناديه وما لقاتش كيفاش دير، الكاميرا قدامها وباغيه تقول شي حاجه، لان علاش باغيين يحكموا على البعراويه تما تهضر تقول داكشي اللي باغيين هما وما قالتوش. شنو قالت؟ قالت لك هاد الناس هادو راهم نسابي وعائلتي وراه حنا حباب، وهما راهم نواوني، قلت واحد الكلمة عليهم واخا انا ما قصدتش، ودابا كنقول وكان كنعتذر ليهم الا كانوا نواو ديك الكلمة اللي قلتها عليهم، الا كانوا نواو. انا رانا قلت واحد الكلمة وما قصدتش، هما نواوها عليهم. دابا انا كنطلب الاعتذار، يسمحوا لي الا كنت انا قلت ديك الكلمة عليهم. شوفوا غير كيفاش دايرة الطريقة ديال الاعتذار ديال البعراويه، وما تعتذرش ليهم، وكنا عارفينها ما غتعتذرش، وكنا فاهمينها ما غتعتذرش، واخا هي ما غتطلبش الصلح هما غيسمحوا ليها. كي كيجيكم هاد ال plan هذا؟ هما غيسمحوا ليها، ياك فتيحه هي غتجي عند البعراويه تطلب الصلح، ياك شوف البعراويه قالت لك ما نذبحش عليا تنمله، قال لك راه طلبوا الحولي وانا نملة ما نذبحش عليك، الحبس غيدوزوه ويخرجوا. وحضي فتيحه، فتيحه غتقول لك بقاو فيها اللي في الحبس، وغتجي عند البعراويه تصالح معاها. اذا الا بقاو فيها اللي في الحبس شنو غدير؟ غدير تنازل هذوك اللي في الحبس، وغتبقى هي والبعراويه عطيني نعطيك باك جدك. ولكن لا، هي غتصالح مع البعراويه ضروري ومؤكد، غتصالح مع البعراويه، لانها ما يمكنش غدير تنازل وما غتصالحش مع البعراويه. اكيد هادشي اللي كنقول لكم، هادشي اللي كنقول لكم اكيد، كونوا متيقنين وكونوا متاكدين منه. لان دابا حاليا البعراويه بغات غتفك راسها من المشكل باش ما تمشيش للحبس، باش تبقى كتسعى. غير البارح دار التنازل، جات دارت ال live ولات بقرا بالقرون، كتقول ليها ما نذبحش عليك حتى دبانه، ما نذبحش عليك حتى انا موسى ولا هذيك نملة ولا. كتقول لها انت باغية الحولي، انا ما نذبحش عليك نملة. حنا ما باغيينش الصلح. شكون قال لك حنا باغيين الصلح؟ حنا ما غنتصالحوش معاك، جري طوالك. لختها كتقولها. علاش هي باغية تخرج راسها غير هي، والاخرين باغياهم يمشيو للحبس وباغياهم يبقاو في الحبس، وضحك على الشعب كامل. وكتصيفط حميد راجل بنتها لعند الاخرين باش يطلب منهم السماحة باش يسمحوا لها. و vrai داكشي اللي وقع، كتزيدوا هو. شوف ها انتم، شوفوا، لاحظوا معايا، كتزيد الناس باش في الاخر كاع تقول لهم كان يجيو مديتهم راسهم، ما كانش كيقولوا لي، ما كانش كيعلموني. وما يقد حتى واحد يردها لها في وجهها، حتى واحد ما يقدر يردها لها في وجهها. وكتصيفطهم هما، كتقول له سير رغب عليا، وعلى مراته ما خلاتوش يرغب. راجل بنتها كتصيفطو عند ناديه وخديجة يرغب عليها، وعلى بنتها ما خلاتوش يرغب. وقدامه كتطلع كتقول لك حنا ما بغينش الصلح، الحبس غيدوزوه ويخرجوا. قالت لك اختها بغات حولي، هي ما تذبحش عليها حتى نملة. هذا الكلام ديال البعراويه. راجل بنتها كتصيفطو باش يرغب عليها، يسمحوا ليها البعراويه هي، وما كتصيفطوش يرغب على مراته. وغير سمحوا ليها خرجت كتقول لك الحبس غيدوزوه ويخرجوا، حنا ما بغينش الصلح. يلا وانتوما حلوا وناقشوا الموضوع كيف ما كناقشوا معكم انا، وفكروا مزيان. ولكن كنقول لكم السي الطيب فين مشى؟ اين هو السي الطيب؟ علاش تم الغياب ديال السي الطيب في الحلقة ديال الصلح؟ وعلاش ما كاينش الصلح؟ وشوفوا البعراويه سبحان الله العظيم ما خلاتهم حتى يهضروا في الفيديو ديالها. علاش قلت لهم ناديه وخديجة ما كاين كلام في هذا الفيديو هذا تيهضروا في القناة ديالهم؟ راكو كانت عارفه بانه غيديو لها المشاهدة، لا داكشي غيقولوه عندها وسالينا، ولكن هي لا عارفه المشاهدة غتمشي له، وعارفه الناس غيبقاو مشوقين وغيمشيو يتصنتوا على خديجة وناديه في القنوات ديالهم. ولكن شنو هو ال plan ديالها وشنو هو المفهوم ديال هذا الشيء كامل باش ما يهضروش، باش ما ينطقوش، باش ما يقولوش شي كلمة اللي غادي يحكموا على البعراويه فيها؟ لا، خلاتهم وهضرات هي وسكتاتهم ودوات حتى عيات، وفي الاخر كاع كتقول لهم انا هضرت واحد الكلمة ما قصدتهاش عليهم، وهو نواوني قصدتها عليهم، وانا كنعتذر. نواوها عليهم واخا انا راه ما قصدتش. لا ما جاتش تقول لهم ديك الكلمة اللي قلت عليهم، لا ما قالتهاش ديك الكلمة اللي قلت عليهم يسمحوا لي، ما قالتهاش وما قدرتش تقولها وما غادياش تقولها. طلبوا الله السلامة والعافية، الله يدينا في الضوء، الله يخرج العاقبة على خير، الله يخرجنا من دار العيب بلا عيب. سبحان الله العظيم، هادشي اللي كنشوف انا هو راه بوز في حد ذاته بوز. هما علاش ما يتصالحوش في الحلقة الاولى؟ خصك تعرف كيتملصوا كي من هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا باش يديروا البوز. هما جالسين كيتملصوا لانهم ما غيتصالحوش في الحلقة الاولى، هذا هو المشكل. ولكن هي ها هي صلحت الجرة ديالها وخلت الطيب اللي هو الاخ ديالهم في المشكل. ولكن في حد ذاته عندهم هذا راه بوز اصلا، هو ما خصوش يحضر باش يهضر في القناة ديالو، باش يبقى كيدقدق من هنا سيمانه ولا كذا، باش عاود يدير صلح ديالو بوحدو باش القناة ديالو تخدم. وها هو غادي بان الناس غيبقاو يقولوا فين الطيب، فين الطيب، فين الطيب. وهاد الناس هادو ولاو عارفين اللحظة ديال البوز، وعارفين اللقطة اللي غيسولوا عليها الناس وغيتشوقوا ليها الناس، وعارفين هما الحركة اللي غتجيب لهم المشاهدة. المتتبعين تحياتي لكم وتبارك الله عليكم، نحبكم ونموت عليكم. الى فيديو قادم ان شاء الله، تسنوني في اقرب وقت غندير لكم الفيديو على البعراويه من مور هذا الفيديو، من مور هذا الفيديو على البعراويه اللي جلست البارح وكتقول كتهضر عند مراد الوانكم، الفيديو اللي هضرت فيه عند مراد الوانكم تسناوني غنهضر لكم عليه. تحياتي لكم وتبارك الله عليكم.